بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، يا الله يا الله يا الله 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 الله. الحمد لله والكبرياء لله، الحمد لله والمسجد لله، الحمد لله والنعمة لله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا رسول الله، قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي، اللهم فشفعه لي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، يا الله يا الله يا الله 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 الله. الحمد لله والكبرياء لله، الحمد لله والمسجد لله، الحمد لله والنعمة لله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا رسول الله، قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي، اللهم فشفعه لي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، يا الله يا الله يا الله
الله الله الله. الحمد لله والكبرياء لله. الحمد لله والمسجد لله. الحمد لله والنعمة لله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا رسول الله. قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم فشفعه لي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا الله يا الله يا الله. الله الله الله. الحمد لله والكبرياء لله. الحمد لله والمسجد لله. الحمد لله والنعمة لله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا رسول الله. قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم فشفعه لي.